تعالوا مع بعض نشوف السؤال ده كده. A healthy primary gravida is admitted في ال 30 weeks of gestation with a spontaneous rupture of membranes. The following statement is correct. يعني هو بيتكلم على حالة spontaneous rupture of membranes وبيسأل which of the following statements is correct. أول واحدة نشوفها fetal pulmonary hypoplasia may occur due to oligohydramnios. الحقيقة الممتحن ريحنا لأن دي الإجابة الصح فعلا، ان فيتال بالمونري هايبوبليزيا ممكن تحصل مع الهيدرامنيوز. الهيدرامنيوز اللي هو ايه ريفيرز الامنيوتيك فلويد اللي بقى ناقص كميته في للاكسبكتد جيستيشنال ايج. تيبيكالي بيبقى دايجنوز بالالترا ساوند، والحقيقه بيبقى اسوشيتد مع فيتال، بتسبب في فيتال بالمونري ايه هايبوبليزيا زي الرسمه دي. ادي اللنج الصغيره اهي في هايبوبليزيا فيها، ودي ايه اللنج متكامله، فممكن يعمل حقيقه الهوليجودرامنيوس فيتال ايه بالمونري هايبوبليزيا. فدي الاجابه الايه الصح الحقيقه محطوطه ايه في الاول على طول. وطبعا لو الواحد متيقن من اجابته خلاص بقى بتجب ما بعدها. يعني هي الفكره دي الرئيسيه، يعني ان انت دي الامتحانات دي عاوزه سرعه ايه ان انا اصل للاجابه السليمه وبسرعه. لو عارفها خلاص ويقينا خلاص خلصت. Which is correct about vaginal discharge. هو جايب مجموعة حاجات زي cervical ectopy might induce vaginal discharge. دي فعلا vaginal ectopy هشرحها لكم دلوقتي بيتسبب في might induce vaginal discharge لسبب انه مزود الابيثيليال اريا. يعني انا اوريها لكم ايه ده شكل vaginal ايه ectopy دهيت. The benign red velvet like lesion often raw looking area زي الرسمة دي بالظبط with a graze type appearance on the outer surface of the cervix. شايفينها اهي بالملي. It can cause vaginal discharge which is typically non-purulent and may be white or yellow. يعني هي فعلا السيرفايكال ectopy دي اللي هي الفيلفت لايك بناين ايه رو اريا لايك كده ممكن تعمل discharge. بيقال ان السيرفيس اريا اوف ذا ميوكس سكريتنج كولامنر سيلز بتبقى زايده في الحالات الايه السيرفايكال ectopy. columnar cells اللي بتطلع ميوكس. therefore women with cervical ectopy experience excessive vaginal discharge لان السيرفيس اريا اكتر، columnar cells اللي بتطلع ميوكس اكتر. فمن ضمن اسباب الفاجينال discharge cervical ectopy can induce او may induce vaginal discharge. 100% دي اجابه سليمه. موضوع بقى نورمالي فاجينا از دراي ده الكلام ده رونج. كل الباقيين اتروفيك فاجينايتس انكومن في البوست مينوبوزال وومن، الكلام ده رونج تماما، ده هي مور كومن بعدها. لكن الاجابه الصح الواضحه cervical ectopy might induce vaginal discharge. ودي صورته. عندي بعد كده a 40-year-old woman presents with recurrent episodes يعني المفروض of vertigo associated with feelings of fullness and pressure في her ears. أي حاجة بتيجي recurrent vertigo مع fullness في الإير دايما أفكر على طول في حالة Meniere's disease. She thinks her hearing is worse during the attacks كمان. clinical examination is unremarkable. What is the most likely diagnosis؟ الحقيقة Meniere's disease ده أول حاجة تيجي في بالي لما recurrent vertigo مع fullness في الإير وبريشر وممكن تأثر على السمع شوية. ما اقدرش اقول يعني اكوستيك نيوروما هتيجي ريكارنت ازاي بالمنظر ده. الكولاستياتوما شكل تاني خالص. البناين باروكسيزمال ديزيز مش هيبقى فيه، او يقصد فيرتايجو يعني مش هيبقى فيه الفولنس ولا الهيرنج افكشن. فهو الكومباينيشن ده كله اللي هو الريكارنت ابيزودز اوف فيرتايجو بلس فيلينج اوف فولنس وبريشر في الاير وتشعر ان هي الهيرنج افكت شويه، ده تيبيكال Meniere's disease. والمينيرز disease ده disorder of the inner ear that can lead to dizzy spells اللي vertigo and hearing loss. In most cases Meniere's disease affects only one ear فبتحس في one ear. Meniere's disease can occur at any age but is usually starts between young and middle age. فالفيلينج باختصار اوف فيرتايجو مع الفولنس في الاير وافكتنج لان ده مأثر على الانر اير السمع، الثلاثه دول مع بعض يساووا عندي Meniere's disease until proven otherwise يعني.
السؤال ده برضو سؤال جميل. واحد عنده 45 سنة collapsed at home and is brought للأكسيدنت والإمرجنسي. He has fever 39.5 عالية and blood pressure 90/60 يعني واطي blood pressure, although he is in a lucid state. Bruises can be seen on his skin. لقينا bruises جامدة على السكين بتاعه which he remembers being present before he fell. Blood tests show the patient to have normocytic anemia. ودي قيمة الانفستيجيشن بقى في انيميا جامدة قوي, a low platelet count and increased fibrin split أو degradation يعني المفروض A products. The most likely diagnosis الحقيقة هو شوفوا تعددت الأسباب والديسيمينيتد intravascular coagulation واحد اللي هو ايه لما بيحصل حاله الاكسسيف كواجيولوباثي لاسباب عديده, وهنا مش داخل لايه السبب الحقيقه, لكن واضح ممكن انفكشن يعملها, فممكن الفيفر العاليه. الكونسبت بتاع اللي فيه سبب ما تسبب في اكسسيف كواجيوليشن في البلاد في حته كونسامشن كواجيولوباثي بيسحب الكواجيوليشن فاكتورز, يقوم يعمل ايه يحصل ايه بيتيكي او يعني بطش من البليدنج افري وير, ما انت ساحب الكواجيوليشن فاكتورز في عمليه الكواجيوليشن, يقوم يحصل لهم المنظر اللي احنا شايفينه ده في الدي اي سي, تلاقي ايه الباتشز اللي ايه من البليدنج ايه واضحه عندهم, اللي هي وصفها بالبروزز اول اوفر ايه البودي موجوده اهي. فدي نتيجه ان هو سحب الكواجيوليشن فاكتورز حته فقلت في حته عملت ايه بليدنج في تحت السكين, عملت البروزز اول اوفر. جميل. الحاجه الثانيه لما بتتكسر الخلايا في الكواجيوليشن او الكواجيوليشن بروسيس بيكسر البليتلتس جواه وبتستهلك هي كمان, فتقل البليتلتس في الدم. ادي البليتلتس هي قلت, لو بليتلت كاونت. الفايبرين نتيجه الكواجيوليشن اللي شغال يطلع تكسيره يطلع فايبرين سبليت او ديجراديشن برودكتس. فالثلاثه مع بعض دول يساووا حاله disseminated intravascular coagulation. المفروض حالات زي كده بتبقوا واصلين للتشخيص قبل حتى ما تشوفوا الاسئله, للدرجات الاجابات اقصد, انا اسف, قبل ما تشوفوا مش للدرجه قبل ما تشوفوا الاسئله, بتشوفوا يعني قبل ما تشوفوا الاجابه بتكون ايه انت واصل خلاص. يعني بيقول لك بروزس اوفر ذا بودي لو بليتلتس increase fibrin degradation product. الكلمه القاتله على طول دي تساوي حاله دي اي سي disseminated intravascular coagulation او coagulopathy. ادي اهي البروسيس شغاله بتسحب ريد سيلز بتعمل نورموسيتيك انيميا فيها وبتتكسر وبتتكسر داخلها فيحصل ايه هيموليسيس داخلها وتقل نمبر اوف ريد سيلز, بليتلتس تتاخد يحصل نقص في البليتلتس, والكونسامشن للكواجيوليشن فاكتور عن بليدنج افري وير, وبيطلع منها بعد كده الفايبرين ده يتكسر ويطلع فايبرين سبليت برودكتس اهي اللي قال عليها او ديجراديشن برودكتس, بتزيد وتعلى ايه في الدم. دي كاركترستيك قوي له. فالصفات اللي قايلها دي يعني بتنطق حاله ايه دي اي سي disseminated intravascular coagulation. هنا بقى حاله 75 years old ex smoker presents to the vascular outpatient clinic with a claudication distance of several yards and rest pain. يعني يمشي خطوتين وكلوديكيشن بين رهيب ومش قادر يكمل اكتر من كده. يعني ده سيفير كيس, مش مثلا بيمشي له مثلا نص كيلو عقبال ما يجي له كلوديكيشن. CT angiogram reveals multi-level atherosclerotic disease. كذا لقينا ايه كذا مكان في atherosclerosis including flush short segment occlusion of the proximal superficial femoral artery. يعني في segment معينه included قوي في البروكسيمال superficial femoral artery and included proximal popliteal artery. popliteal artery ده artery كبير جدا, ويوم ما يبقى occluded دي حاجه ايه يعني تفسر لنا claudication العنيفه بالمنظر ده. There appears to be adequate runoff below the knee which is good. طالما الفلو تحت الني كويس, والمشكله بس في البوبليتيال ارتري حته اوكلود وبعد كده الفلو بعد كده سليم, يبقى كل اللي محتاجه توصيله مش اكتر. كل اللي محتاجه ان انا ادخل واعمل له ايه فيمورال ديستال باي باس. هو دي الاجابه هنا اهوت, ان انا اعمل له باي باس اوبريشن. مش معقوله اباف ني امبيتيشن يعني ولا امبوليكتومي, ده هي اصلا دي ثرومبس موجوده. فالاجابه الرائعه هنا وفي فلو بعد البوبليتيال ارتري, وبالتالي
اللي هو الران اوف بيلو الني كان سليم، وبالتالي كل اللي محتاجينه ان الحته اللي فيها الثرومبس باي باس ات بجرافت كده اهوت باي باس ات وتعدي الدم من حوالين الحته الاوكلودد في البوبليتيال ارتري. فان دي تيبيكال كيس لانترميتنت كلوديكيشن بسبب ثرومبس في البوبليتيال ارتري وارتريز ثانيه كمان، ولكن البوبليتيال ده سيجنيفيكانت هو اللي بيعمل الكالف كلوديكيشن الجامده دي. ده كل اللي مطلوب مننا ان احنا نبايباس طالما كما قال لنا اديكوت ران اوف بيلو الني. ما وصلتش الجنجرين عشان اعمل اباف ني امبيتيشن، لسه ده كلوديكيشن فقط. انجيوبلاستي مش هو الحل، الحل فيمورال بايباس لان الفلو شغال بعدها، مجرد اعدي الحته دي زي الرسمه كده بالجرافت بتاعتي خلصنا من الثرومبس دي، والبلاد فلو هيجي من هنا يروح رايح لهنا في فلو كويس، بعد كده يوصل للليج ويمنع موضوع الكلوديكيشن ويحسن العيان. فدي كيس كانت intermittent claudication وكانت محتاجه femoral distal bypass operation اللي هو الاختيار دهوت. والى اللقاء مع الاسئله القادمه باذن الله.